هلو، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. طبعا هنا أنا رحت المول حتى اشتري قوري، محتاجة قوري وترمز. عندكم وياي اراويكم انت شغلات كلش حلوة. طبعا هو بطابق اول، طابق اول بس ملابس نسائية وملابس، يعني المهم هو ملابس. اي، فهنا عنده شغلات مال مطبخ، عنده قرطاسية، عنده هواي اشياء كلش كلش نازكة وحلوة ومرتبة. فقلت اخذكم برا بهذا المكان الجميل اللطيف. طبعا جيت هم من ضمن الاحتياجات مالتي انه ردت شموع، وهاي الشموع كلها عطرية، انا ما محتاجتها عطرية، محتاجة شموع اللي يخلوها تحت القوري، فمع الاسف ما لقيت، بس هو شغلاتها كلش نازكة وحلوة.